Bonjour, j'attends le caméra prêt. C'est notre 7e vidéo مع le transfert de chaleur. La dernière fois بدينا la convection, شفنا la loi de Newton اللي نوتيليزيوها اللي R اللي نحسبوه. قلت لكم بلي on n'a pas que un mur هكذا et on a 3 cas. Un mur plan et un mur composé et un tube cylindrique. Donc حنبداو بلو كا الاول تاع mur plan كيفاش نحسبوا لو كوبون ديالو باش نلقاو le flux ديالنا. Alors, voici notre mur. هنا عندنا un fluide chaud وهنا عندنا un fluide froid. fluide chaud عنده التمبيراتور ديالو T1 وحده، وهذا froid عنده تمبيراتور T2. هادو فيه باش يفكرونا كي راهم تمبيراتور دو فلويد بعاد على لو كور سوليد يفكرونا في TF moins TP. بون TF moins TP توجور الكبيره ناقص الصغيره باش كي يخرجنا بوزيتيف توجور الكبيره فيهم ناقص الصغيره. وهذا كيما قلت لكم لا دانيير فوا لو مور عنده تمبيراتور تاعو هنا ماشي كيف هنا، بس كل واحد هنا يجي برد على هاد عنده TP1 TP2 et là une certaine épaisseur ديالو العرض ou bien السمك. درك حنا هنايا نشوفوا لو كا كيفاش حنحسبوا لو كيو بوين ديالنا، واش حنلقاو لو كيو بوين، فاش حنلقاو هاد لا لوا. درك حنا شحال عندنا من ار، شحال عندنا من ترانسفير يسرى. عندنا هنا entre chaleur T1 et TP1 et عندنا après entre TP1 et TP2 et عندنا تاني entre TP2 et T2. On suppose que le fluide ديالنا هذا il est au mouvement هنا وهنا. دونك entre كي يكون عندنا un mouvement جورمون وحدهم موفمون بيان لي دونك هذا راهم او موفمون هذا نورمال كي يكون موفمون سما هذه شنو هذه اللي هنايا هذه كونفيكسيون اي هذه تاني هذا او موفمون هذا او روبو سما كاين موفمون سما كونفيكسيون. مي هادو لي دو كوتي ديال ان مور لو مور بلا ماش حيبوجي دونك حيكون كيفاش نقولوا له او روبو. دونك هذه حتكون هنا كونديكسيون نورمال entre TP1 TP2 convection. Donc هذه convection. في la convection حنا واش موالفين نوتيليزيو قلنا نوتيليزيو la loi de Newton la voici هذه. وفي la convection نوتيليزيو la loi du Fourier. حيمدونا هادو دونك هادو سي كوا هادو لي 3 لوا جبت هذه وهذه سي لا لوا دو نيوتن هاي ديك لا ميم برك اوليو دو تي اف تي بي كتبت هنا T1 moins TP1 وهنا كتبت TP2 moins T2 وهذه خرجتها من لا لوا دو فوريي. هاي عندنا دي لوا دو فوريي بعد دي اكس منا انتغريت من 0 ل او تي بي 1 تي بي 2 مدت لي هذه هي لا لوا اللي قاعده نخدم بها دركا هنايا هاي لي تاع ار 2. درك حنا يهمنا ترانسفير ديال لو مور كومبلي ديال كلش ديال هذه كاع لا يتصرى هنا. اي با واش نديرو لا سوم. بون افون ما نديرو لا سوم نخرجوا تي دلتا تي في كل وحده فيهم نخرجوا دلتا تي واش تساوي تبدلنا هذه ها خرجوا دلتا تي من لا بروميير ومن لا دوزيام ومن لا تروازيام هذا واش يمدو لنا. دوكا واش نديرو حنا نديرو لا سوم لمو هادو بين ثلاثه نديرو لا سوم ديالهم نحوسوا على هذا كاع. هاي لك درت لا سوم هذه تي بي 1 مع بلس تي بي 1 تروح moins TP2 مع plus TP2 تروح تبقى لنا غير T1 moins T2 بلس هذه بلس هذه بلس هذه. درك حنا الكيو بوين قلنا توجور كونستون دونك نقدروا نخرجوه كون كويفيسيون مع بعضهم هكا عامل مشترك. واش حتمدلنا كي نخرجوا الكيو بوين حيقعد عندنا غير 1 sur H1 S plus E sur KS plus 1 sur H2S. درك كي نخرجوا لو كيو بوين من هذا حيمدلنا T1 moins T2 sur la somme des R. درك هذه كما اذا كانوا ماركيتو هذه هي الار ديال لا كونفيكسيون وهذه ار تاع كونفيكسيون وهذه ار ديال لا كوندكسيون. نقدروا نديروها ديريكتومون بلا ما نروحوا لهاد لي زيتاب من راهي بلا ما نروحوا لهاد لي زيتاب نعاودوا نولوا الفوريي نيوتن نخرجوا دلتا تي هكذا كما درنا هنا ونسوميوهم. نقدروا نوتيليزيو ديريكتومون لا لوا هذه نقدروا نوتيليزيو ديريكتومون سات لوا كيو بوين تيغال دلتا تي سور لا سوم دي ار. دلتا تي قلت لكم هادو اللي نبداو منها ونكملوا فيها تي 1 moins تي 2 توجور لا بلو غروند موان لا بتيت. لا سوم دي ار كون سي حنا عندنا هنا ان ترانسفير هنا ان ترانسفير هنا ان ترانسفير دونك 3 ار هنا بار كونفيكسيون. لا كيفاش قلنا حنايا الار ديال لا كونفيكسيون تسمى ار 1 ايغال 1 sur H 1 S ومن بعد عندنا منا لهنا بار كوندكسيون R2 est égal à E sur KS هكذا
ابخي واش عندنا من لهنا باغ كونفيكسيون تاني نكتب هنا 3 ايتيكالا 1 سور اش دو اس. نديرو لا سوم ديالهم كاع. واش حتبدلنا؟ تبدلنا تي 1 تبدلنا تي 1 موان تي 2 تي 1 موان تي 2 هاي ليك بلس لا سوم ديال 1 سور اش اس هاي ليك بلس لا سوم دو او سور كا اس بلس بلس 1 سور اش دو اس. هذا هو لو كا دو مور بلان. هكا نحسبو نقدروا نوتيليزيو ديريكتومون دالتا تي سور لا سوم دي ار او بيان نعاودو نولو الفوريي نيوتن ونخرجوا منهم الار. نخرجوا دالتا تي ومع ذلك نديرو لا سوم وفي لا سوم تخرج لنا ديريكتومون تخرج لنا هاد لا لوا اصلا نقدروا نابليكيو هذه ديريكتومون بلا ما تعذبونا. ميرسي.